عاش عيال ابل وارتي. وبنك الهلي. هذا حكي ايه عندك العراقي. صورت الفيديو عشان نوال. لو يجيبوا قلبي يدق بلهفة من شافك ولحظة ما احتواها توفي. तू रहे जिधर ابرار طفي الاغاني، ازعاج ازعاج. मेरी मोहब्बत का धरना तो हक ये अदा मेरी हो गया हमेशा ही रहना قاعد يتحرش فينا لا يطلع وجهك بالسناب يمكن وتطقك وتحسب باللحظة اللي لاحقنا وتحرشت فينا. ما تخلون البنات يمشون على راحتهم ليل نهار تلحقونهم وتحرشون فيهم. من زين وجهك حاط الكاب مقلوب، يلا قوم ادلف لا تدعمك سيرتك تلوع الجبد وجهك اكثر اكثر. يلا ادلف هناك لا انام عليك، انا غشيمه بالسياقه ما تدري. ادلف هناك لا انام عليك، يلا غيري محبة كترنا تحقيضة مري هوجها مشاعر هناك هناك هناك. مشكور وايد حسين بيطار على أناقة النفنوف، ماكو أحد ما مدحها وتشافها واستانس عليه وايد وايد. أحط لكم account حسين، مشكور مشكور حبيبي حسون.